بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الأخوة في الأخير يسمعون هذا المستوى من الصوت لو مو واضح؟ يعني يوصل الصوت لهناك لو ما يوصل؟ قلنا في الدروس السابقة إن موضوع العلم هو ما يبحث فيه عن عوارضه الذاتية، هو الكلي الطبيعي الجامع لموضوعات مسائله والمنطبق عليها بالحمل الشائع. وحينئذ نسأل: هل يشترط في موضوع العلم أن يكون له اسم خاص وعنوان خاص في كل علم من العلوم، أو لا يشترط أن يكون له اسم وعنوان خاص؟ يقول الآخوند قدس سره: لا يشترط ذلك، أي لا يشترط أن نعرف الموضوع معرفة تفصيلية باسمه وعنوانه، بل يكفي المعرفة الإجمالية، وهو عنوان مثلا كل ما يؤدي إلى الغرض الفلاني. كل ما يؤدي إلى الغرض الفلاني هو الموضوع. مثلا نقول كل ما يؤدي إلى صيانة اللسان عن الخطأ، فهذا هو موضوع علم النحو، وهكذا. ولا تشترط المعرفة التفصيلية للموضوع باسمه وعنوانه، وذلك لأن الغرض من العلم لا يترتب على الاسم والعنوان، وإنما الغرض من العلم يترتب على ذات الموضوع واقعا، سواء علمنا به تفصيلا أو لم نعلم به تفصيلا. إذا اتضح ذلك نطرح سؤالا أساسيا في المطلب، مفاده: هل يشترط أن يكون لعلم الأصول موضوع أو لا؟ لا يشترط أن يكون له موضوع. وإذا كان يشترط أن يكون له موضوع، فما هو موضوع علم الأصول؟ يعني سؤالان أحدهما مترتب على الآخر. السؤال الأول عن اشتراط وجود موضوع لعلم الأصول. إذا قلنا لا يشترط، بعد لا تصل النوبة إلى تحديد الموضوع. لا، إذا قلنا بالاشتراط نسأل: ما هو موضوع علم الأصول؟ ومجموع النظريات في المقام 4. توجد لدينا 4 نظريات في المقام. النظرية الأولى ما ذهب إليه بعض المتأخرين، منهم المحقق العراقي قدس سره، والسيد الخوئي قدس سره، والشيخ المظفر في أصوله،
حيث قالوا لا يشترط، أصلا لا يوجد موضوع لعلم الأصول، بل لا يشترط أن يكون هناك موضوع للعلم، أي علم من العلوم، لا يشترط ولا ضرورة لوجود موضوع لكل علم يبحث فيه عن عوارضه الذاتية، لا، أصلا لا ضرورة لذلك. وعليه علم الأصول ليس له موضوع، بل نقول علم الأصول هو تلك المسائل المتنوعة المتشتتة التي لها دخل في استنباط الحكم الشرعي، وليس لعلم الأصول موضوع أبدا. هاي النظرية الأولى. يعني المقصود من كلامه ليس له موضوع وليس له موضوع واحد. احنا قاعد نتكلم عن موضوع واحد، ولذلك نقول رأيهم يرجع إلى أن موضوع علم الأصول هو موضوعات المسائل، يعني ليس موضوعا واحد بل موضوعات المسائل التي تقع في طريق استنباط الحكم الشرعي. هذه النظرية الأولى. النظرية الثانية والثالثة والرابعة جميعا تبتني على وجود موضوع لعلم الأصول، ولذلك النظرية الثانية والثالثة والرابعة كما سيأتي تبحث عن تحديد ذلك الموضوع بعد الفراغ عن الإيمان بوجود موضوع لعلم الأصول. لذلك هاي نقطة فارقة بين النظرية الأولى والنظريات الثلاث المتبقية. ما هي النقطة الفارقة؟ النظرية الأولى تقول لا يشترط أن يوجد موضوع واحد لعلم الأصول، أما النظريات الثلاثة الأخرى تقول يشترط وإن اختلفت في تحديد ذلك الموضوع. لذلك نقول النظرية الثانية ما ذهب إليه المصنف قدس سره، حيث قال إن علم الأصول له موضوع ولكنه لا يشترط أن نعلم بذلك الموضوع علما تفصيليا باسمه ورسمه وعنوانه، بل يكفي أن نشير إليه إجمالا، إذ لا يشترط المعرفة التفصيلية بموضوع العلم. فنقول مثلا موضوع علم الأصول هو الكلي المنطبق على موضوعات مسائله. يعني هذا تحديد تفصيلي لو إجمالي؟ إجمالي، هم ما عرفنا شنو هو الموضوع، ما هو الموضوع، يقول هذا يكفي. أو نقول موضوع علم الأصول هو كل ما يصلح أن يكون دليلا وحجة على الحكم الشرعي، هذا هم تحديد إجمالي. أو نقول موضوع علم الأصول هو كل ما يقع في طريق الاستنباط، أو كل ما يكون دخيلا في كبرى قياس الاستنباط، أو ما يكون تتميما للعلة التي يترتب عليها الحكم، وما شئت فعبر. كلها تحديدات إجمالية لموضوع علم الأصول، ولا يشترط التحديد التفصيلي باسمه وعنوانه. هذه هي النظرية الثانية. النظرية الثالثة ما ذهب إليه المشهور
ومنهم المحقق القمي في قوانينه، حيث قال: إن موضوع علم الأصول هو الأدلة الأربعة، الكتاب والسنة والعقل والإجماع، ولكن بوصفها أدلة، أي بقيد كونها حجة ودليلا، على نحو الحيثية التقييدية. الأدلة الأربعة بما هي حجة، الأدلة الأربعة بما هي دليل، هذا هو موضوع علم الأصول. هذا الرأي مالته راح يوافق المصنف. شلون يعني يوافق؟ الأدلة على نحو الطريقي لا على نحو الموضوعي. لا، الأدلة بعنوان أنها حجة، بمعنى بقيد أنها حجة، يعني لا نخرج إلى غير الأدلة الأربعة، لا، الأدلة الأربعة لكن بقيد، بوصف وعنوان وقيد، هو أن تكون حجة. لو ثبت أن هنالك دليل آخر غير الأدلة الأربعة لا يعترف به، لا يعترف به. لا، الأدلة الأربعة ونضيف لها بعد تضييق زائد وهو الحجة. أما الأدلة الأربعة التي ليست من الحجة هي ساقطة وخارجة عن موضوع علم الأصول. هذه هي النظرية الثالثة، وهذه النظرية لا يمكن الالتزام بها، لأنها سوف تؤدي إلى خروج كثير من المسائل الأصولية المهمة عن علم الأصول. بل قالوا ستخرج ربع المسائل الأصولية، سيخرج ربع المسائل الأصولية عن علم الأصول. توضيح ذلك: قسموا البحث في علم الأصول إلى 4 أقسام، وواحد من هذه الأقسام هو مباحث الحجة، فيبحث فيه ظاهر القرآن حجة أو ليس بحجة، خبر الواحد حجة أو ليس بحجة. وفي هذا القسم يبحث عن حجية الشيء، خبر الواحد حجة أو ليس بحجة، ظاهر القرآن حجة أو ليس بحجة. فإذا كان موضوع علم الأصول هو الأدلة الأربعة بوصف كونها حجة، سيكون هذا القيد والوصف، يا قيد ووصف، كونها حجة جزء الموضوع، يعني الموضوع مركب من شيئين: أدلة 4 وكونها حجة. فالحجية حينئذ جزء الموضوع أم من عوارض الموضوع؟ ستكون جزء الموضوع. فإذا بحثنا عن الحجية أو عدم الحجية كما في مباحث الحجة، خبر الواحد حجة أو ليس بحجة، ظاهر القرآن حجة أو ليس بحجة، هذا بحث عن عوارض الموضوع أم هو بحث عن ذات الموضوع؟ الجواب هو بحث عن الحجية، والحجية افترضناها حسب النظرية الثالثة جزء الموضوع، فهو بحث عن وجود الموضوع وثبوت الموضوع، وليس بحثا عن عوارض الموضوع، فستكون خارجة عن علم الأصول، لأن علم الأصول هو البحث عن عوارض الموضوع الذاتية لا عن ثبوت أصل الموضوع. ولذلك قالوا البحث عن ثبوت أصل الموضوع هو من المبادئ التصديقية التي لا تدخل في العلم،
مواد تصديقية. أما البحث عن عوارض الموضوع فيدخل في العلم. إذن هذه النظرية الثالثة تستلزم أن تكون مباحث الحجة جميعا خارجة عن علم الأصول. لماذا؟ وذلك لأنها بحث عن أصل الحجية. موجودة الحجية لو ما موجودة، وبما أن الحجية جزء الموضوع فهو بحث عن ثبوت أصل الموضوع لا عن عوارض الموضوع، فهذه النظرية باطلة. النظرية الرابعة ما ذهب إليه صاحب الفصول الغروية، حيث فرارا من الإشكال الذي أورد على النظرية الثالثة ذهب إلى أن موضوع علم الأصول هو الأدلة الأربعة بما هي. يعني شنو بما هي؟ يعني بذاتها مع غض النظر عن تقييدها بالحجية والدليلية. وقال هو يقول حينئذ يرتفع الإشكال السابق، لأن الموضوع هو ذات الأدلة الأربعة، والحجية ليست جزء الموضوع، بل الحجية راح تصير عارض من عوارض الموضوع. فحينما نبحث هو حجة أو ليس بحجة، هذا ليس بحثا عن ذات الموضوع، وإنما هو بحث عن عوارض الموضوع. ستكون داخلة في علم الأصول أم خارجة؟ ستكون داخلة. هذه النظرية الرابعة. الآخوند الخراساني قدس سره يقول الصحيح هو ما ذكرناه، وهو أن موضوع علم الأصول لا يحتاج إلى تحديد تفصيلي، بل يكفي فيه التحديد الإجمالي، ولذلك لا حاجة لنا بالنظرية الثالثة التي تقول الأدلة الأربعة بما هي أدلة، ولا النظرية الرابعة التي تقول الأدلة الأربعة بما هي. بل تحديد موضوع علم الأصول بالأدلة الأربعة سواء كانت بما هي حجة أو كانت بما هي، هذا يستلزم خروج كثير من المسائل الأصولية عن علم الأصول. يعني هذا التحديد جامع أو ليس جامعا؟ ليس جامعا. توضيح ذلك من جملة الأدلة الأربعة السنة، الكتاب والسنة والعقل والإجماع. السنة واحد من الأدلة الأربعة، والسنة لها معنيان اصطلاحان. الاصطلاح الأول السنة بالمعنى الأخف، والمراد منها هو نفس فعل الإمام المعصوم سلام الله عليه، وتقريره نفس الفعل والقول والتقرير بنفسه، لا الرواية التي تحكي عن ذلك. يعني مثلا زرارة يقول سمعت الإمام الصادق سلام الله عليه يقول لا يرتمس المحرم في الماء ولا الصائم.
ما هي السنة؟ السنة قول زرارة أم السنة هو قول المعصوم سلام الله عليه؟ قول المعصوم سلام الله عليه. أما قول زرارة فهو حاك وكاشف عن قول المعصوم سلام الله عليه. فالسنة بالمعنى الأخص هي السنة المحكية أم السنة الحاكية؟ الجواب السنة بالمعنى الأخص هي السنة المحكية، وهي قول المعصوم وفعله وتقريره، وليس السنة الحاكية وهو قول زرارة. هي سنة السنة بالمعنى الأخص إلى السنة بالمعنى الأخص هي شنو؟ هي ذات قول المعصوم وفعله وتقريره، وليس النقل عن ذلك. لا ذات الفعل وذات القول وذات التقرير. أما الثاني الاصطلاح الثاني السنة بالمعنى الأعم، ويراد منها فعل الإمام وقوله وتقريره، بالإضافة إلى ذلك السنة الحاكية عنه، فيكون المعنى أعم، لأن السنة بالمعنى الأخص مختصة بمن؟ بالسنة المحكية. أما السنة بالمعنى الأعام فهي شاملة علما للسنة المحكية وهي قول المعصوم وفعله وتقريره، والسنة الحاكية وهي قول زرارة. وعليه أنا أسألكم سؤال: خبر الواحد داخل في السنة بالمعنى الأخص أم داخل في السنة بالمعنى الأعم؟ الجواب: خبر الواحد هو قول الراوي، وقول الراوي ليس داخلا في السنة بالمعنى الأخص، وإنما هو داخل في السنة بالمعنى الأعم. إذا اتضح ذلك نقول الآخوند الخراساني يقول علما لأصحاب النظرية الثالثة والرابعة: ما هو مرادكم من السنة التي هي من الأدلة الأربعة؟ ما هو مرادكم؟ إن كان مرادكم من السنة هنا هو السنة بالمعنى الأخص، إن كان مرادكم هو السنة بالمعنى الأخص يعني السنة المحكية لا السنة الحاكية، فإنه سيلزم حينئذ خروج مسألتين مهمتين من أمهات المسائل الأصولية ستخرجان عن علم الأصول. يعني إذا حددنا موضوع علم الأصول بالأدلة الأربعة وفسرنا السنة بالمعنى الأخص ستخرج هاتان المسألتان عن علم الأصول. المسألة الأولى مبحث التعادل والتراجيح أو مبحث التعارض، الذي أغلبه يكون بحثا عن تعارض الخبرين، يعني روايتان تتعارضان، فهل هما حجة أو ليس بحجة؟ أيهما حجة؟ فالبحث عن الخبرين المتعارضين هل هو بحث عن الكتاب الكريم؟ كلا، ليس بحثا عن الكتاب الكريم. هل هو بحث عن السنة؟ الجواب كلا، لأننا فسرنا السنة بالمعنى الأخص، والتعارض هنا وقع بين الخبرين اللذان هما شنو؟ من السنة بالمعنى الأعم لا السنة بالمعنى الأخص، فهما ليس من السنة، لأن خبر الواحد ليس من السنة بالمعنى الأخص، فليس هما من الكتاب وليس هما من السنة. إذن هل هما من العقل؟ كلا. هل هما من الإجماع؟ كلا.
والنتيجة البحث عن تعارض الخبرين ليس داخلا في الأدلة الأربعة، فيكون خارجا عن علم الأصول، ولا يلتزم بذلك حتى أصحاب النظرية الثالثة والرابعة. لكن أن السنة محكية على أن سنة الحاكية هي فجر. هذا بالمعنى الأعم. هذا بالمعنى الأعم. المسألة الثانية التي ستخرج إذا قلنا السنة بالمعنى الأخص، المسألة الثانية هو البحث عن حجية خبر الواحد الذي هو من أهم المباحث الأصولية، وذلك لأن الفقه من كتاب الطهارة إلى الديات أغلبه يعتمد على خبر الواحد. ونسأل حينئذ البحث عن خبر الواحد، عن حجية خبر الواحد، هل هو بحث عن الكتاب؟ كلا، خبر الواحد ليس كتابا. هل هو بحث عن السنة؟ كلا، خبر الواحد ليس من السنة. لماذا ليس من السنة؟ لأننا نظرنا إلى السنة بالمعنى الخاص، وهي ليست شاملة للخبر الواحد. هل هو من العقل؟ لا، خبر الواحد ليس من العقل. من الإجماع؟ ليس من الإجماع. إذن سيكون البحث عن حجية خبر الواحد خارج عن البحث عن الأدلة الأربعة، فيخرج عن علم الأصول ويكون ذكره استطراديا، وهذا ما لا يلتزم به أحد. إذن إذا كان مرادكم يا أصحاب النظرية الثالثة ويا أصحاب النظرية الرابعة، إن كان مرادكم من السنة هي السنة بالمعنى الأخص، سيترتب على ذلك خروج مسألة التعادل والتراجيح وخروج مسألة حجية خبر الواحد، لأنهما ليس من الأدلة الأربعة، وهذا ما لا يمكن الالتزام به. هذا إشكال على إرادة السنة بالمعنى الأخص. خلينا نطبق هذا المقدار. قال ثم إنه، هذا الجواب عن السؤال الأول، لأنه يشترط أن نعرف الموضوع باسمه وعنوانه. الجواب كلا. ثم إنه ربما لا يكون لموضوع العلم، اللي هو شنو الموضوع العلم؟ وهو الكلي المتحد مع موضوعات المسائل. الاتحاد هناك قلنا اتحاد مصداقي لا مفهومي، يعني بالحمل الشائع لا بالحمل الأولي. ثم إنه ربما لا يكون لموضوع العلم عنوان خاص واسم مخصوص، يعني لا يشترط المعرفة التفصيلية بموضوع العلم، فيصح أن يعبر عنه، يعني عن الموضوع، بكل ما دل عليه ولو إجمالا. لماذا نكتفي بالمعرفة الإجمالية؟ إيش قلنا؟ لا صحيح، لأن الغرض إنما يترتب على شنو؟ إنما يترتب على ذات الموضوع لا على معرفتنا به. لذلك يقول يعني لا على اسمه ولا على عنوانه، بل على ذات الموضوع. بداهته عدم دخل ذلك، يعني شنو ذلك؟ معرفة موضوع العلم في موضوعيته أصلا. معرفة اسمه أو عنوانه لا دخل له في موضوعية هذا الموضوع للعلم، وإنما هذا الموضوع هو موضوع في الواقع ونفس الأمر، سميناه بهذا الاسم أو لم نسميه بهذا الاسم. إذن ماذا يترتب على ذلك؟ وقد انقدح بذلك أن موضوع علم الأصول ما هو؟
قلنا كم نظرية عندنا؟ 4 نظريات. الآن بحثنا هو للنظريات الثلاثة اللي هي الثانية والثالثة والرابعة. أما النظرية الأولى فخارج عن محل كلامنا، لأن النظرية الأولى تقول أصلا لا يوجد موضوع، بينما نحن نفترض أن وجود الموضوع هي مسألة مسلمة ومفروغ منها. بعد أن فرغنا ضرورة وجود الموضوع نأتي ما هو الموضوع، لذلك نأتي رأسا للنظرية الثانية. قال وقد انقدح بذلك أن موضوع علم الأصول هو الكلي المنطبق. طبعا وقد انقدح بذلك يعني شنو بذلك؟ يعني بقولنا أنه لا يشترط أن نعرف الموضوع باسمه وعنوانه، بل يكفي أنه نعرفه معرفة إجمالية. انقدح بذلك أن موضوع علم الأصول هو الكلي المنطبق على موضوعات مسائله المتشتتة، الذي هو تحديد إجمالي أم تفصيلي؟ تحديد إجمالي. وهذه هي النظرية الثانية التي اختارها الآخوند الخراساني. لا خصوص الأدلة الأربعة بما هي أدلة، هذا نفي للنظرية الثالثة التي هي نظرية المشهور والمحقق القمي. قالوا الأدلة الأربعة بما هي أدلة، يعني شنو بما هي أدلة؟ يعني بقيد كونها حجة، بل ولا بما هي يعني الأدلة الأربعة بما هي يعني بذواتها لا بكونها حجة، اللي هي نظرية صاحب الفصول. فالآخوند بهاي العبارة رد النظرية الثالثة ورد النظرية الرابعة. لماذا النظرية الثالثة والرابعة باطلتان؟ الجواب ضرورة. هذا تعليل لقوله لا خصوص الأدلة الأربعة بما هي أدلة ولا بما هي. لماذا؟ ضرورة أن البحث في غير واحد من مسائل علم الأصول المهمة ليس من عوارضها. عوارض من؟ عوارض الأدلة الأربعة. وإحنا خصصنا كلامنا وإشكالنا وين؟ في السنة. قال وهو واضح هذا الإشكال. يا إشكال عدم كون البحث في كثير من المسائل من عوارض الأدلة الأربعة. وهو واضح لو كان المراد بالسنة منها، يعني من الأدلة الأربعة، المراد بالسنة من الأدلة الأربعة هو نفس قول المعصوم أو فعله أو تقريره. نفس قول المعصوم أو فعله أو تقريره اللي هو السنة بالمعنى الأخص. يعني إذا قلنا السنة بالمعنى الأخص فالإشكال واضح، خروج المسائل واضح، سيخرج بحث التعادل والتراجيح وبحث حجية خبر الواحد. لذلك يقول وهو واضح، يعني خروج بعض المسائل واضح لو فسرنا السنة بالمعنى الأخص، كما هو المصطلح فيها في السنة. فإن الاصطلاح الرائج والأساسي للسنة هو السنة بالمعنى الأخص، يعني السنة المحكية لا السنة الحاكية. لماذا تخرج هذه المسائل؟ يقول لوضوح، أذكر لكم مثالين، لوضوح عدم البحث في كثير من مباحثها. مباحث من؟ مباحث السنة بالمعنى الأخر، السنة بشكل عام نقول في كثير من مباحث السنة المهمة كعمدة. نذكر كم مسألة؟ مسألتين. كعمدة مباحث التعادل والتراجيح، لأن البحث في التعادل والتراجيح عن أي شيء؟ عن حجية الخبرين المتعارضين. طبعا ليش ما قال كل مسائل التعادل والتراجيح؟
لأن التعارض قد يكون بين أصلين عمليين، بين رواية وأصل، بين آية إلى آخره. لكن عمدة باب التعارض هو التعارض بين الخبرين. زين الخبران من السنة بالمعنى الأخص أم ليس من السنة بالمعنى الأخص؟ أصلا ليس من الأدلة الأربعة، حتى من السنة هما ليس من السنة. لذلك قال كعمدة مباحث التعادل والترجيح. الروايات المتواترة لا تفصل أصلا في التعادل. إلى هذاك بحث آخر. الآن نتكلم عن الخبرين الظنيين اللي نعبر عنه خبر الواحد. بل مسألة أخرى، بل ومسألة حجية خبر الواحد أيضا ستخرج، لأن خبر الواحد ليس من السنة بالمعنى الأخص كما بينا. لوضوح، فلنرجع إلى أصل العبارة، لوضوح عدم البحث في كثير من مباحث السنة المهمة. افتح قوس كعمدة مباحث التعادل والترجيح، بل ومسألة حجية خبر الواحد، سد القوس. الآن نقرأ العبارة بدون هاي العبارة بين قوسين. شو نقول؟ لوضوح عدم البحث في كثير من مباحث السنة المهمة، لا عنها، يعني لا عن السنة ولا عن سائر الأدلة الأربعة. يعني شو يريد يقول البحث عن التعادل والتراجيح وخبر الواحد ليس هو بحث عن السنة ولا بحث عن الكتاب ولا عن العقل ولا عن الإجماع، فتكون خارج عن علم الأصول. أما خروجها عن الكتاب يعني ليس بحثا عن الكتاب ولا العقل ولا الإجماع فواضح. أما عدم كونها بحثا عن السنة فلأننا نقصد بالسنة المعنى الأخص، وخبر الواحد ليس من السنة المعنى الأخص. لذلك قال ورجوع هذا دفع للإشكال من قبل الشيخ الأنصاري قدس سره. الشيخ الأنصاري أراد أن يدافع عن نظرية المشهور، وهي النظرية الثالثة القائلة بأن موضوع علم الأصول هو الأدلة الأربعة بما هي أدلة. فأراد أن يدفع هذا الإشكال، يا إشكال، وهو خروج خبر الواحد وباب التعادل والترجيح. فقال في خبر الواحد إذا طرح البحث كما طرحه المشهور، وهو أن خبر الواحد حجة أو ليس بحجة، فالإشكال وارد، لأن خبر الواحد ليس من السنة. ولكننا نغير الصياغة، فلا نقول خبر الواحد حجة أو ليس بحجة، وإنما نقول السنة هل تثبت بخبر الواحد أو لا تثبت بخبر الواحد. وبهذه الصياغة الجديدة سيكون البحث عن ثبوت السنة بخبر الواحد، وليس بحثا عن خبر الواحد. فالإشكال وارد أو غير وارد؟ الإشكال غير وارد، لأن البحث حينئذ سيكون عن السنة التي هي من الأدلة الأربعة. فنبحث هل السنة تثبت بخبر الواحد أو لا تثبت، فالبحث عن ثبوت السنة وليس عن خبر الواحد. هذا الجواب ذكره الشيخ الأنصاري علما في المسألة الثانية وهي حجية خبر الواحد. الآخوند الخراساني يقول ونفس هذا الجواب يمكن الاستفادة منه في المسألة الأولى، وهي مسألة التعادل والترجيح. فلا نقول الخبران المتعارضان حجة أم لا،
حتى يستشكل أن الخبرين المتعارضين ليس من السنة. الإشكال ورد على هذه الصياغة، فنغير الصياغة. ماذا نقول؟ السنة هل تثبت بأحد الخبرين المتعارضين أو لا تثبت؟ فالبحث يقع عن أي شيء؟ عن ثبوت السنة وعدم ثبوتها بأحد الخبرين المتعارضين. فهو بحث عن السنة أم ليس بحثا عن السنة؟ فهو بحث عن السنة. وبهذه الصياغة الجديدة نتخلص من الإشكال في المسألة الأولى كما قال الشيخ الأنصاري، وفي المسألة الثانية في المسألة الثانية كما قال الشيخ الأنصاري، وفي المسألة الأولى كما عممنا نحن الجواب. يعني هذا الجواب اللي ذكر الشيخ الأنصاري ذكر بها مسألة حجية خبر الواحد، احنا عممنا علما التعادل والترجيح. يقول نفس الجواب، البحث عن السنة. السنة هل تثبت بخبر الواحد أو لا؟ السنة هل تثبت بالخبر المعارض بغيره أو لا؟ فهو بحث عن السنة، فالإشكال مردود. هذا الدفاع من قبل من؟ لا، أي طبعا من قبل الشيخ الأنصاري في الرسائل. الشيخ الأخوندي الخراساني يقول هذا الدفاع بعيد لا نلتزم به. لماذا بعيد؟ وذلك مقدمة، نقدم مقدمة قبل نذكر الجواب، مقدمة مختصرة. درسنا في اللغة العربية أن كان على نوعين، كانت تامة وكان ناقصة. ما الفرق بين كانت تامة وكان الناقصة؟ كانت تامة تكتفي باسمها ويكون فاعلا ولا تحتاج إلى خبر، فيكون معناها ثبوت الشيء لا ثبوت شيء لشيء. لا، كما لو قلنا كان زيد، يعني شنو كان زيد؟ يعني وجد زيد. أو اجتمع الجيشان وكان القتال، يعني حدث وحصل ووجد القتال، بعد ما يراد لها خبر. أما كان الناقصة فتحتاج إلى خبر، أي هي تدل على ثبوت شيء لشيء. وكان زيد قائما، يعني شنو كان قائما؟ أثبتنا القيام علما. ودرسنا في المنطق أن هل على نوعين، هل البسيطة وهل المركبة. هل البسيطة يسأل بها عن أصل ثبوت الشيء، أما هل المركبة يسأل بها عن ثبوت شيء لشيء. لذلك هل البسيطة تناسب من؟ كانت تامة. وهل المركبة كانت ناقصة. ودرسنا في الفلسفة أن الوجود على نوعين، الوجود النعتي والوجود المحمولي. ومرادنا من الوجود المحمولي هو الوجود الذي يحمل على شيء. حينما نقول زيد موجود، فأول شيء يثبت لزيد هو الوجود، وهذا في الحقيقة ثبوت شيء لشيء أم ثبوت أصل الشيء؟ أصل الشيء. فالوجود المحمولي الذي يحمل على الشيء هو إثبات لأصل وجود الشيء، فيكون كما فات كانت تامة وهل البسيطة. أما الوجود المحمولي فهو ثبوت شيء لشيء، كما لو قلنا زيد قائمون، يعني زيد الموجود شنو أثبتنا له؟ القيام. فالوجود المحمولي يتناسب يامن ويكان الناقصة، وهل المركبة واللي هو الوجود المحمولي. زين، أما الوجود هذا الوجود المحمولي النعتي عفوا. أما الوجود المحمولي، أعيد لك العبارة، الوجود النعتي هو ثبوت شيء لشيء. يعني زيد قائم هذا وجود نعتي، أي صفة لزيد نعتناه ووصفناه بالقيام، اللي هذا يتناسب مع كان الناقصة ويتناسب مع هل المركب. أما الوجود المحمولي اللي هو أصل الوجود فيتناسب مع كان التامة
ويتناسب ويا من؟ مع أهل البحث. إذا اتضح ذلك نقول بحثنا في علم الأصول عن أصل ثبوت الشيء اللي هو مفاد كانت تامة ومفاد هل البسيطة والوجود المحمولي، هل هذا هو أو لا؟ بحثنا في علم الأصول هو بحث عن ثبوت شيء لشيء، يعني كان الناقصة، هل المركبة، الوجود النعتي، ياهو منه. الجواب بما أن البحث في أي علم من العلوم هو بحث عن عوارض الموضوع. زين عوارض الموضوع يعني شنو؟ يعني ثبوت شيء لشيء، يعني مفاد كان الناقصة. بينما جواب الشيخ الأنصاري، إيش قال جواب الشيخ الأنصاري؟ قال البحث في حجية خبر الواحد يرجع علما السنة هل تثبت بخبر الواحد أو لا تثبت، يعني مفاد كانت تامة من ناقصة، كانت تامة، أصلا السنة موجودة وثابتة بخبر الواحد أو لا تثبت. فجواب الشيخ الأنصاري إرجاع للمطلب إلى مفاد كان التامة، وبحثنا في علم الأصول عن مفاد كان الناقصة، فالجواب ليس صحيحا. قال ورجوع البحث فيهما، يعني في هاتين المسألتين في الحقيقة كما أرجعه الشيخ الأنصاري إلى البحث عن ثبوت السنة بخبر الواحد في مسألة حجية الخبر كما أفيد من قبل الشيخ الأنصاري. الشيخ الأنصاري ذكر فقط مسألة حجية خبر الواحد، إحنا نعمم. وبأي الخبرين، يعني ثبوت السنة بأي الخبرين في باب التعارض، هذا ذكره الشيخ الأنصاري لو احنا ذكرنا، هذا احنا ذكرنا. لماذا ذكرنا ذلك؟ فإنه أيضا بحث في الحقيقة عن حجية الخبر في هذا الحال. يعني شنو في هذا الحال؟ يعني في حال التعارض، هل الخبر حجة في حال التعارض أو ليس حجة؟ يعني هل تثبت به السنة أو لا تثبت به السنة؟ غير مفيد. هذا خبر علم، هذا خبر الرجوع. ورجوع البحث فيهما إلى كذا وكذا، هذا الإرجاع والجواب من قبل الشيخ الأنصاري غير مفيد. لماذا؟ فإن البحث في العلم فإن البحث عن ثبوت الموضوع، البحث عن ثبوت أصل الموضوع كالبحث عن ثبوت السنة. هذا كانت تامة لو كان الناقصة، هذا كانت تامة. فإن البحث عن ثبوت الموضوع كالبحث عن ثبوت السنة، وما هو مفاد كانت تامة ليس بحثا عن عوارض الموضوع اللي هو مفاد كان، فإنها يعني البحث عن عوارض الموضوع مفاد كان الناقصة، فإنها يعني عوارض الموضوع مفاد كان الناقصة. وجواب الشيخ الأنصاري يرجع إلى مفاد كان التامة، لأنه كلام عن أصل الثبوت، يعني أصل ثبوت الموضوع لا عوارض الموضوع، فهذا الجواب ليس صحيحا. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.